بكم فيديو جديد وفي لا سويت ديال الكور ديالنا ديال لي زانغل. داكوغ دونك هذا الجزء الثاني والجزء الاخر. دونك غادي نشوفوا دابا لي ريلاسيون اونتر دو زانغل، يعني العلاقه ما بين جوج ديال الزوايا. دونك اول حاجه كاين دي زانغل اللي كيتسموا دو انغل ادجاسون. ادجاسون اش كتعني؟ انغل ادجاسون يعني عندها شروط ديالها باش يمكن لي نقول ان هاد جوج ديال لي زانغل سو سون دي زانغل ادجاسون. Deux angles adjacents sont deux angles qui ont le même sommet. Donc أول شرط خاصو يكون أنه خاصو يكون عندهم نفس الرأس الزاوية، كيشتركوا في نفس الرأس. ثاني حاجة خاصو يكون عندهم ان كوتي كومان، يعني خاصهم يكون عندهم واحد الضلع مشترك. بحال مثلا هاد ليكزامبل ديال هاد لي دو زونغل، لاحظوا معايا هاد دو زونغل عندهم لو ميم سومي ها هو او، وعندهم ان كوتي كومان يعني واحد الضلع مشترك اللي هو هذا. داكوغ sont situés de part et d'autre de ce côté commun. وهما دوك الزوايا يعني مع هاد الضلع هذا الاولى كتكون للفوق والثانيه كتكون لتحت. داكوغ دونك هادو هما الشروط باش نقولوا كاينين، باش نقولوا بلي هاد دو زونغل سون دو زونغل ادجاسون. داكوغ دونك لاحظوا معايا نشوفوا دابا لي زونغل كومبليمونتير، ما تكميليه ولا مكملين لبعضياتهم. دونك انغل كومبليمونتير، دو زونغل كومبليمونتير سون دو زونغل دون لا somme de leur mesure est égale à 90، يعني مجموع القياس ديالهم بجوجهم هو 90 درجه. داكوغ دونك لاحظوا معايا عندي لونغل A او B égale à 25 degrés. عندي l'angle EFG égale à 60 degrés. D'accord. donc خاصنا مثلا طلبوا منا اننا نبينوا انهم دو زونغل كومبليمونتير. شنو كنديروا؟ دونك on a A ou B l'angle égale à 25 degrés. وعندي كذلك EFG égale à 60 degrés. دونك أنا غنجمعهم، غادي نطبق غير القاعدة ونشوف واش تيساويو ليا 90 درجة. ماشي 60 وإنما 65. داكوغ 65. D'accord, donc غادي تساوي ليا 90. donc A ou B et EFG sont deux angles complémentaires. D'accord, donc عقلوا على القاعدة. Donc, on d'abord les angles supplémentaires. D'accord. Donc, les deux angles supplémentaires sont deux angles dont la somme de leur mesure est égale à 180. D'accord. Donc, les angles supplémentaires هما جوج ديال الزوايا اللي مجموع متجمعهم بجوج، تنجمع شنو؟ مجموع قياسات الزوايا ديالهم بجوج غادي يساويو ليا 180 درجة. ونشوفوا هاد الاكزامبل. عندي لونغل ABC égale à عندي 75 degrés. داكوغ. و لونغل EFG عندي 105 degrés. داكوغ دونك غادي نتاكدوا واش هما سو سون دو انغل سوبليمونتير. داكوغ دونك عندنا A l'angle ABC égale à 75 degrés. وعندي EFG égale à 105 degrés. نجمعهم ABC plus l'angle EFG égale 75 degrés plus 105 degrés. إلا جمعتهم غيعطيوني ولا مثل الكالكول غيعطيوني 180 degrés. Donc oui, les deux angles sont des angles supplémentaires. Ok. Donc غادي نشوفوا اخر نوع اولا اخر نوع ديال
زاويتين دو زونغل دونك هما angle opposé par le sommet angle opposé par le sommet يعني زاويتين متقابلتين بالرأس d'accord donc les deux angles opposés par le sommet sont deux angles qui ont le même sommet اولا عندهم نفس الراس le même sommet et leur côté وداك الاضلع ديالو داك الضلعين ديالهم sont dans le prolongement l'un de l'autre يعني كل زاويه الضلعين ديالها هو امتداد للضلعين ديال الزاويه الاخرى اذا نهضروا على هذه الزاويه اولا بعدا بجوجهم عندهم لو ميم سومي نفس راس الزاويه هاد لي دو كوتي ها هما جوج هاد الضلعين ديال الزاويه فهما امتداد داكوغ هذا مشى هكذا وهذا كمل طريقه دونك هما امتداد للضلعين ديال الزاويه الثانيه داكوغ دونك لي زونغل اوبوزي باغ لو سومي هذا هو هكا كيفاش كيكونوا عندي انغل ايزومتريك هذه خاصكم ضروري تكونوا عارفينها واخا ما كايناش في الكور مهم انغل ايزومتريك des angles isométriques deux angles isométriques sont deux angles de même mesure يعني اللي كيكون عندهم نفس القياس داكوغ زاويتين اللي عندهم نفس القياس كيتسموا انغل ايزومتريك داكوغ ونشوفوا واحد الغومارك اللي هي مهمه بزاف قال لك deux angles opposés par le sommet sont égaux sont isométriques فهمتوا اوكي هاد الزاويه بجوجهم اللي شرحت لكم لي زونغل اوبوزي باغ لو سومي يعني اللي متقابلين بالراس عندهم السميه ديال اوبوزي باغ لو سومي وكذلك ايزومتريك حيت متقايسين داكوغ هاد بجوج بحال هاد الزاويتين اللي كيكونوا متقابلتين بالراس يكونوا متقايسين كيعني متقايسين يعني عندهم نفس القياس إلا كانت هذه 50 هذه 50 إلا كانت هذه 40 هذه 40 أوكي داكوغ يلا ندوزو لآخر فقرة في الكور اللي هي سيكتريس دان أنغل يعني منصف الزاوية دونك غادي نتعرفوا على لا بيسيكتريس دان أنغل أو لا منصف الزاوية يعني منصف الزاوية هو الضلع اللي كيقسم ليا الزاويه لزاويتين داكوغ دونك لا بيسيكتريس دان انغل اي اون دومي دروا دونك هو اول حاجه هو واحد نصف مستقيم داكوغ كي بارطاج اللي كيقسم ليا لونغل الزاويه اون دو انغل الزاويتين كيف عاملين ادجاسون اي ايزومتريك اش كتعني ادجاسون قلنا ادجاسون هي زاويتين اللي كيكون عندهم لو ميم سومي نفس الراس الزاويه وضلع مشترك كوتي كومان ياك ايزومتريك اش كتعني ايزومتريك يعني متقايسين ايغو عندهم نفس القياس اذا لا بيسيكتريس دان انغل باش يتسمى على انه بيسيكتريس دان انغل اول حاجه الشرط الاولاني هو بعدا هو دومي دغوات هو واحد نصف مستقيم والشرط الثاني انه خصو يقسم ليا الزاويه يعني ملي يقسم ليا الزاويه خص هذوك الزاويتين اللي يعطيني يكونوا متقايسين عندهم نفس القياس بحال هذا ليكزامبل هذا دونك الزاويه الاصليه هي ا او بي داكوغ جا دومي دغوات دونك لا باردون هذا خص يكون هنايا parenthèse donc la demi-droite OE est la bisectrice de l'angle AOB قسم ليا l'angle deux angles اللي هما AOE et EOB داكوغ غادي نشوفوا واحد بروبريتي اللي هي واحد الخاصيه هاد الخاصيه خاصكم تفهموها وتعقلوا عليها سهله وهي اللي كتحتاج في التمارين هي اللي كتطبق باش تلقى او باش تحسب القياس ديال الزاويه ملي كيكون لا بيسيكتريس دان دونك سي او او اي لا بيسيكتريس دان انغل ا او بي الوغ دونك الا كان عندي هاد نصف مستقيم او هو المنصف ديال الزاويه اذا هنا تيعطيني 4 المعلومات 4 ديال المعلومات اللي كتعلق بقياس الزوايا دونك ا او او شنو غادي تكون القياس كنهضر على القياس ها هي الشرط كاينه دونك القياس دونك ا
او او هي الزاويه ا او بي مقسومه على جوج. كاينه ولا ما كايناش؟ داكوغ. وإلا بغيت او او بي راه هي الزاويه ا او بي مقسومه على جوج. داكوغ. دابا إلا بغيت ا او او، بغيت قياس الزاويه ا او او، شنو هي؟ هي الزاويه ا او بي راه هي ا او او مضروبه في جوج، اولا العكس هي او او بي مضروبه في جوج. داكوغ. هذا كنكونوا سالينا الفيديو ديال اليوم. كنتمنى من قلبي تكونوا فهمتوا شويه هذا الكور هذا. نتلاقاو فيديوهات مقبله ان شاء الله. دمتم في رعايه الله.